على بالكم في فرنسا كامل واحد كان عنده livret A كانوا حابين يطاكسيوه. قال لك جوان يعني اللي فات كانوا حابين يدوا دراهم للناس، or que هادوك الدراهم الناس خلصوا عليهم déjà les impôts. وشكون اللي décida هادية؟ هو هذاك اتال اللي كان premier ministre هنا في فرنسا، نحاوه دركا داروا بلاصتو بارني هذاك. بصح لازم تعرفوا باللي هما عاودوا تراجعوا على la décision تاعهم، parce que هما كانوا خاصينهم دراهم، تراجعوا على ديك la décision لانه بزاف ناس جبدوا دراهمهم. وزيد ضيف على ذلك انه هما هذوك الدراهم كانوا حابين يستخدموهم للحرب اللي كانت في اوكرانيا. لازم تعرفوا باللي الناس بفضل هذوك الناس اللي بزاف جبدوا دراهمهم من ال compte هذاك livret A، حبست هذيك القانون اللي كان ناوي يطاكسي الناس في livret A. ونقول لكم على livret A، livret A ما راهوش compte يعني rentable، 2% ولا 1% ولا 3% ماشي حاجة كبيرة مع l'inflation. Donc مليح الوعي، تهلاو في روحكم، سلام.